الذوق العسكري. خيا، هو وين العسكري؟ هو العسكري صح. هسه شبيه العسكري؟ شكرا درة كربلاء. صارت حبيبتي، كلش. انتم اللي فاهمين مال ذوق العسكري. هو العسكري صح، هو اقل عسكري راتبه 1600. انتم سامعين بالعسكري لو يسولفوا لكم؟ هو وين العسكري عمي؟ هو صح العسكري، كفيلكم الله، العالم كلها تركض وراه، الدنيا كلها تركض وراه، وهن عود يضحكن ذوق العسكري. هو شبيه العسكري؟ ترحل له 60 فدوه. والله لو ما هو العراقي. زين، 60 فدوه ترحل البسطاله. هو لو ما العسكري قاعد بالشمس وانت نايمة على التبريد. والعسكري منين جايك؟ ايراني؟ شوية خلي عندك ذوق. ابني وابنك ورجلي ورجلك، العسكري منين جاي؟ ذابين ارواحهم بالموت على مود حلوكشن. وزر، قومي، المندوب هنا واقف، روح جيبي وتعالي. مكيفات لقينا حكاية ذوق العسكري. يلا وقفتك. والله العظيم، والله يعني انا اتعجب. زين، انت النهار كله ذوق العسكري. عم، انا ذوق العسكري والله العظيم وحطهم على راسي. تقول كلنا حاسدات العسكري. زين، وحق هذا هن عم قالوا يركضون ورا العسكري. سالم. توزعون خلينا. ارقام العسكري، تركضون وراه بالسيطره، تركضون وراه، وبالشارع تركضون وراه، وبالمدرسه تركضون وراه، وين ما كان تركضون وراه. بعد ليش؟ هو اشتراك، اي حبيبي، هو مثل زين. الاشتراك. كلهم مهنا العسكريين. كل راس هو شعر. العسكري منين؟ منين العسكري؟ لو ما هم هذا الحر وهذا البرد، هيك هيك ميتين من الحجاب البرد. اللي لابسته ام علي، حبيبتي ام علي موجود، اللي لابسته ام علي الحجاب موجود عندنا. كيفات لاقات لي حكاية وانت العيني يا ذوق، اريد افتهم. ذوق جدي هن. هسه احنا ذوق العسكري. يلا روحي. انت يا صباح ذوق. النور. وين المكان؟ بطلنا ذوق، شلون خلبتني نصير مثل كم؟ فلوس شو؟ لا. لا، بس هاك هذا والله خلصنا شبيه العسكري؟ بالجولة. ساترين علينا عمي، رواتبهم تحكي، والله يديمها ان شاء الله. ما يطلع. الله يديمها، الله يديمها نعمه، الله يحفظها من الزوال. علوش، شكرا. زين. نتأكد هذا. شكرا انت علوش. ولا منك انت؟ اي انت. عليكم السلام، الله كفو منك. اريد من الربطه، قلبي متوفر بس الوان، ماكو اسود. سعر الربطه 15. طيب ماما، في تعين. ليش الربطة 15 حياتي؟ ابو علي، شكرا. متجر احلامي، نورتوني عين. اريد اتعلم خياط. هذا قلبي، هذا قداميك. اي والله، والله كاتله الشمس والله العظيم. حاج ما ذوق العسكري. هسه عمتي ما تكيفين يجي على ابنك عسكري يخطبها؟ على فتش. ها، على الله، هسه يجيني عسكري ويخطب هاي مريم. يبو دسكتي يا معودة. ايش بيه العسكري؟ عنده على الاقل عنده راتب وعنده تقاعد والعالم تتمنى. صدق والله، ذبت مريم اول واحدة، ساش علي قاعدة وساكتة. بعد شلون أذب بنات العالم؟ وقعت براسي ياخذ مريم. تضحك متقي. خب امي، يعني اول واحدة. يابا امثل. هاك جو كلها مصطاير. يا امثل على بنتي، قاعد امثل على الناس. شلون اشتراك ال group حبيبي؟ تدفعين كل راس شهر 30,000. قضت على مريم، شفت حظي بسرعة. هسه مريم من صارت ذوق العسكري؟ انت ما انت ذوق محمد. العسكري. ام محمد يقول لك منار تضحك. هو انت متزوجة عسكري، انا شكو؟ اما انا مو عسكري، منتسب شرطي. نفس الشيء. لا، ما موجودة بالمحل قبل. يا ما هذا يقول احنا المعلومات حاسداتنا. يا العسكري، عيب، لا عيب. لا لا لا. group، هذا ال group دعم للمشاريع، كل ما تفت يعني مريم الامثال تضرب ولا تقاس، لا والله يا قبل. انتوا حلقك يدافعن عني، دافعن، ايش فيك؟